قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت بكماء بتتجوز جواز إجباري من شاب وسيم قاسي متخلى عنها، فبتتكلم وتتخفى عشان تحاول تتخلص منه، بس هو بيصر انه يعرف هويتها الحقيقية. فيا ترى يعرف ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. وعملت لكم قناة جديدة هينزل عليها ملخصات الكاملة والجديدة، فاشتركوا فيها حلوين. هتلاقوا الرابط في أول تعليق. الجزء بيبدأ مع ساون اللي بيخلص وبيجيله فون من المشفى بيعرفوه في إن حماد صاب، وعشان كده بيعرف الرئيس وبيخليه ياخد عربيته علشان يوصل بسرعة وبيمشي. فهنا هجو بتكون تعبانة جدا وهي مع الشرطة، وبتقول في إن مفيش حاجة بتمشي زي ما هي عايزة. وفجأة بيتصدموا في إن موكب الرئاسة بيوصل، وخصوصا ساون، وكلهم بيتصدموا من وصوله. وبيعرفوا في ان جو يا زوجته، وبيخلي كل مصدوم، وبياخدها بيعرف الشرطة في انهم ما يعرفوش اي حد بسرهم لغاية ما يزورهم في قسم الشرطة ويتصور معاه هناك. وده لو وفي بوعده وبيروح يمشي على طول، فبيروح يعرفها في ان ممرضة ابوها معاها رقمه فلازم ينقلوه، وبلاش تقلق عليه خالص. بس بيتصدم في انها بتبكي بصوت، وبيكون مستغرب وبيمسح دموعها ومتأثر، وعاوزة تبكي براحتها وهي بتعمل ده علشان حياتها كلها وحشة اصلا. فيورا بتروح للمطعم ده اللي بتشكر فيه عشان هي جميلة، وفجأة سانغو بيكون هناك وبياكل، وبتفكر في انه جاشن يقابلها بالصدفة وبتهزر معاه بشكل كويس. بس بتلاقي انه مش عطاها اي رد فعل خالص، وبتروح تاكل معاه. فبتكون جايبه طعام كتيره وبتيجي تاكل منه بيمنعها، وبتعرفوا ان جويا محبوبته السريه علشان هي قالتها قبل كده في ان في شخص بيحبها من طرف واحد. وبتتكلم على ساون انها ما كانتش معجبه بيه من البدايه، بل كانت بتخاف منه، وبتفتكر وقت ما كانت شغاله معاه وكان بيتغلب عليها في كل حاجه. وبيبين في انها مش بتعرف تتصرف في الكلام اللي بتقوله علشان هو كان بيختبرها في اول تقديمها وبيحرجها وبيمشيها على طول. فبتروح وهي حزينة، بس بيعرفها في انها تيجي علشان هو يختبرها تاني وانها تهتم بنفسها، وبيخصص الفترة اللي تلاقي عليها. بس برغم انه كان مخيف الا انه ساعدها كتير، وفي يوم اتعين كمتحدث الرسمي واتجوز كمان وبتبكي، وبتخلي الكل يشوفها. وبتعرفوا ان عيلته شغالة في السياسة ومتجوز من بنت الصحيفة المشهورة عشان تدعمه. فانا بيوصلوا وبيروحوا الفندق ده عشان المناسبة اللي عليهم، وبيخليها تروح تهتم بنفسها، وبالفعل بتروح تعمل كده. وبتحاول في انها تمسك اعصابها وتكون مركزة طول ما هي معاه. فبتخلص وبيروح يكلمها علشان لازم يعبروا عن اللي في حياتهم والشخص اللي بيطاردهم ده، وانها طالما الضحية فتعرفوا اي سر هي مخبياه بدل ما الشرطة تعرفه. وبيلاقي في ان في سر فعلا، بس هو مش هيجبرها في انها تقول له علشان هما مش مقربين للدرجه دي عشان يتدخل في حياتها. وبيروح يجيب لها طعام وتبقى تجيله، وبيمنعها من انها تنزل عشان لازم تهدى وتفوق الاول، وبيمشي وبيخليها مصدومه. علشان كده كل حاجه في حياتها بدات تسوء، وخصوصا علاقتها مع ساون اللي بيهتم بيها قوي كده. فبنروح لبايك هو مع جين وبيشرب ومتضايق من اللي عملته، وبتكون عايزه تعرف هو حط خطه ايه، بس بيكون شايف ان ده مش صعب. ومن هنا ساون بيكون رايح ليهم وسط متابعه الشخص ده، فبيروح لهم بيعرفوا في ان جو تعبانه وبيرفض ان يجيبها معاه، وعاوزهم يتكلموا معاه بسرعه. في حين ان جو بتكون نامت بعد الطعام وبكده هو اللي نايمها عن قصد. فبايك بيتكلم مع ساون عن اللي هيعملوه وان يجي وقت التصوير اللي هيعملوه، بس نية بتيجي وبيخليها تنضم ليهم، وبيروح يسخر منها علشان هو مش قادر يتابعها بيها. وبيتكلم على الاخطاء اللي هربت، وان هونغ هو اللي بعتها ليهم وعاوز يعرف هي بتفكر في ايه علشان تكون في العيله دي اصلا. فساون بيتضايق وبيكون شايف ان في صحفي بايك جايبه عشان يصوره علشان يزود حملته الانتخابيه، وان الاساليب دي كلها مش هتمشي معاه خالص. وبياخد جو بيمشي، وبايك بيجي يتضايق عليه وبيكون هيأذيها بس بيلحقها. وعشان كده بايك بيروح له وبيعرفه في انه لازم يكون تحت امره، وبيشوف ان هو اللي ورا كل اللي بيحصل ده علشان يكون معاه، بس بينكر. وبيبدأ يعرفه في انه مستحمله علشان جده بس مش اكتر، ولو فضل كده معاه فهيكون ضده. وبيمشي وسيو بتكون بتقلل منه كالعادة. فهنا جو بتكون خايفة وبيتكلم معاه في انها كده عايزة طلاق بسبب اللي شايفاه ده علشان هي عاجزة ومش بتقدر ترد عليهم حتى. وبيفضل مصر على انه يمسك ايدها، بس هو بيكون شايف ان اهله عندهم استعداد يبيعوا اي حد عشان مصلحتهم حتى لو اولادهم. فبيروح لبارك بيرن عليه وبيخليها تروح هي، وبيعرفوا في ان اللي لقوه هي دم حيوان واسنان مزيفة، وده علشان يخوفهم بس مش اكتر. فهي بتروح تشوف الفون وبتفتكر كلام ابوها اللي بيكرره، وبتفتكر كلام المبتز ده، وبيكون الكلام في دماغها ومش عاوزة تستمر في اللي بيحصل. وبتروح ترمي الفون وبتحاول تتخلص منه،
بس وهي ماشية وبيجي وبترفض في إن ياخدوا منها خالص لغاية ما فونها بيرن من هان ومعاها كل فريقها وبيشجعوها علشان هي تنضم للفريق الرئيسي وإنها تدعيهم على العشاء لو نجحت. وهو برضه بيتمنى لها الحظ السعيد وبيعرفها في إن هي إمتى تفضل تسمع كلام أي حد وتعمل اللي عايزاه، وناوي يسيبها براحتها بس بتوقفه وناوية تخليه يحط خطة علشان تعمل أي حاجة تقبلها بقى. فبارك بيبعت له معلومات عن دار الرعاية وبيفكر في جو، فبيعدي اليوم مع كانغ اللي بيستغرب من تأخير ساون على غير المعتاد، بس بيوصل في الوقت ده وبارك وكانغ بيروح له على طول وبيتصارعوا على مين اللي يروح له قبله، وبيختار بارك بالفعل وبيخليه متضايق علشان هو رئيس القسم، فبيروح يعرفه عن كلام سانغو اللي بيتكلم عن الحرائق الغامضة وبيبدأ يشك فيه أصلا. بس كانغ بيروح له وبيدوله مرشحين للأشخاص الخاصة بالإشارة واللي بيبدأ عشان يتقابلوا معاهم، وهجو بتكون موجودة هناك بالفعل وبيجي دورها وكانغ اللي بيكون مسؤول عنهم. وبيبدأ بهجو وبتبدأ بالاجتماع بين كوريا ومصر عام 2020 وبيكونوا اتعاونوا سوا، وهي بتشرح كل اللي شايفاه وسط متابعة ساون ليها وبيكون مستغرب منها بشكل كبير. فبيرن على كانغو بيعرفوا حاجة وفجأة هو بيجي والكل اللي بره بيتصدموا منه وبيحيوه على طول، فبيوصل عشان ينضم للجنة التحكيم وبيروح يسألها في انها تعرف النص قبلها وبتقول انها اتمرنت قبلها وعشان كده بيقرر يختبرها في نص تاني، وبيروح يركز فيها وبيقول كل حاجة بتحصل وبيغير لها حاجات كتيرة للدرجة اللي الكل بيستغرب أصلا علشان هو مركز معاها بدرجة كبيرة كده. وبتقول انها اتدربت على كل حاجة وعاوزة تجاوب على سؤاله، وبتعرفه انها على طول مركزة معاه علشان تشتغل في حاجة حكومية، وبتقول كل حاجة معاه وعارفة هو يقول ايه من قبلها، وانها اتدربت على حركة شفته، وبيسألها في انها مش بتعرف تطلع اي صوت تاني علشان ده مش عائق ليها، بس ازاي تتواصل مع باقي الفريق وبيصدم الكل. وبارك بيعرف الباقي في ان مقابلته ما تتأخر، فبتعرفه ان لو مش بيعرف لغة الاشارة فعندها استعداد تتعلمه علشان يكون عنده حاجات تانية كتير، والكل بيكون متفق معاها بس عاوز يشوف مقطع يا ما شافتوش قبل كده، وبيبدأ يقول لها حاجات تانية كتير ودي بتكون حصرية منه، والكل بيلاقي في انها بتعرف تترجم بسرعة معاه وهي بتتخيله قدامها اساسا، وبيكون بيطلع اقصى حاجة فيها وبتنجح بالفعل وبيخلص وبيمشي وهو مش مصدق في انها نجحت، وبيفتكر كل كلامها ومش عارف انها ازاي اثرت عليه كده، وهي بتعجب بنفسها جدا. فنروح لوصول البنت دي واللي بتكون اختها واسمها هونغين، فجو بتعرف المكان اللي ابوها انتقل فيه واللي بيكون مبسوط هناك وبتروح له بالفعل، وبيكون فخم جدا وبتتكلم معاه بس بتلاقي في ان في شخص زاره وبيردد كلامها في انه يحميها هو وجو، فكان عاوز يعرف رأي ساون في جو بما انه كان مهتم كده وشايف انها مؤهلة لده، وبيجي ماشي بيعرفه انه اعجب بها اصلا، وبيفتكر زمان وقت ما كان صغير وفي الحفلة وحابب يكون وحيد، بس جون بتروح له تخليه ياكل الطعام اللي مش بيحبه بالعافية، وبيلاقي تعامل كيم مع هيجو بشكل وحش وانها حابة تاكل وبتمنعها، وعشان كده خدها واكلها طعامه وبيعرف بيها وشايف انها كبرت، وهي بتبعت له بتشكره على انه تم باباها كده، وفجأة بتشوف ان اختها اينا وصلت لكوريا، وبتفتكر وقت ما مامها كانت بتقنعها انها تحل محل اختها في جوازها بساون، وبتفتكر وقت ما قال لها ان اختها لما ترجع يبقى هي هتكون مكانها. فهنا ساون بيرن على يوري وبيعرف منها معلومات اكتر عن سانغو، ولما بيخلص هيجو بترن عليه وبتعرفه في ان اينا كانت هي زوجته من البدايه، وبيعرفها ان قبل سفر اينا هو قرر يتفق معاها ان هيجو تكون زوجته، وبتكون مصدومه جدا وبتروح تخبي كل حاجه بس بيحييها على اللي عملته وعاوزها معاه في الحفله بكره، وبتفكر في انه عارف ان اختها رجعت تاني، فجيم بتكون لسه مش طايقه كيم عشان هي احسن منها، فنروح لحفله خاصه بالصحافه خاصه بهونغ وبيتبسطوا، فجو بتوصل وكيم بتاخدها وبتلومها علشان عرف بأمر ابوها وده كله عشان مش عايز تدفع مال لدار الرعايه، وبتجبرها على حاجات مش عايزاها كالعاده. في المقابل الكل بيتكلم على زور اينا ولا لا، وبيتكلموا على جو وحش وهي سامعاهم اصلا، بس بتروح ومش بتقرب من ساون وبتروح لوحدها وبتشرب، وبتشوف ان ده ميعاد رنها على ساون وبترن عليها وبتركز في الشارع وشايفه في انه مش هاممهم، بس بيرد عليها وبتعرفه وعايزه تعرف شعوره وقت ما خطيبته اختفت قبل الزفاف وبقى معاه واحده مش مهمه خالص، وما كانش هو مهتم بيها خالص بس هو بيدافع عنها وشايف انها كويسه وانها بتعرف تتكيف مع اللي حواليها وبيستمد القوه منها ومش عاوز يقول عليها حاجه وحشه، وبيخليها تبكي وهي بتقول، وفجاه بيطلع عليها وهي بتكلمه وبيتصدم هما الاتنين من بعض، والحقيقه انه عرف من الشرطه
انها بتتكلم وقت ما كانت معاهم، وبيكون مش مصدق اللي شافه ده خالص، والجزء بيخلص علينا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.